سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كنتمناو هاد la vidéo ديالنا يلقاكم على خير وبخير وفي صحة جيدة ان شاء الله. هذاك الفيديو اللي قبل من هذا البنات صوراته خديجة بوحدها. كانت عندي انا شي خدمه، عرفتي راه بزاف باش صورات ليا. تصوروا يلاه نضحككم معانا شويه، يلا خدمت لها الكاميرا وقاديت لها وداك الشيء وقلت لها انا غادي نمشي نبدا نقاد. يلا صوبت لها، مشيت جيت ندور لقيتها تابعاني. قالت لي ما صورناش بجوج ما نصورش. قلت لها لا غير سيري، حيت كانوا دوك الحوايج غيخرجوا كون ما صورناهمش ما كناش غنبارطاجيوهم معاكم. اللي كيسول على العنوان، حنا في تجزئه سيدي موسى البطحه. اللي بغانا راه كنخليو النوامر ديالنا ديال التليفون، لا ديالي ولا ديال ناديه، يجي حدا احسان ويصوني علينا، حنا نخرجوا نجيبوه عندنا للمحل. ومرحبا والف مرحبا للجميع اللي بغى يجي عندنا، مرحبا والف مرحبا. حنا في مدينة جديدة. اليوم البنات غنبارطاجيو معكم شي حويجات حتى هما اليوم غاديين يخرجوا ان شاء الله. بسم الله على بركة الله. اول حاجة غنبدا لكم بواحد الحوايج ديال واحد ال cliente، هي اول cliente جات عندنا مني بدينا كنديروا فيديوهات داك العام في رمضان. فاش يلا بدينا الفيديوهات جات عندنا هي وصاحبتها، كانت هي من الاوائل ديال الكليانات اللي جاو عندنا. من هنا كنوجه لها تحية خاصة، حياة، وجدوا لها حويجاتها ان شاء الله انا غنبارطاجيهم معكم. بسم الله على بركة الله. هذه البنات واحد التكيشيطه بالصم والكتخفيل وحجيرات صغار هابطة بالخدمة من الفوق حتى لتحت. نتمنى تكون كتبان لكم الخدمة واضحة. والجليل حتى هما عامرين فيهم التاج خاوي، وقفيطين ديالها لتحت حتى هو عين عقده حتى لتحت، وفيه التاج خاوي من الفوق حتى لتحت. جات زوينة تبارك الله ورائعة، بالصحة والراحة. حياة كليانتنا الوفيه هي اللي بصح شجعتنا فاش يلاه درت الفيديو، جات عندنا وعجبتها الخدمة ديالنا، وكانت هذيك هي اول انطلاقة ديالنا. فرحنا قلنا بعد اول مرة غتجي عندنا شي كليانه، اذا رحنا غادي في الطريق الصحيح. عجبنا الحال وبقات كتجي عندنا، الله يجازيها بالخير. هاي تكاشتك وجدات، تلبسيها ان شاء الله بالصحة والسلامة وبشي حجه ولا شي عمره يا ربي امين. وهذه البنات فراشه ديالها حتى هي بالكتخفين نص الطوق، دخلنا لها هاد الطوق اللي كاين في الطرزه، وفيها دريس، خدمنا لها سفيفه فيها دريس. وهنايا الكمام ديالها حتى هي فيها السفيفه وفيها دريس وفيها الكتخفين. وهاد الفراشة البنات فيها واحد الحزام هنا لداخل كتحزم وكتبقى مطلوقه من اللور. بالصحة والراحة لاله حياة، تلبسيهم بالصحة والسلامة باذن الله. وباقي واحد القفيطين ديالك راه غدا ان شاء الله غيكون واجد. هانتي شفت شي حويجاتك راهم وجدوا باش دوزي ليهم، بالصحة والراحة. وهذه البنات واحد جليليبه ديال الراندا مخدومة هكا بالحصيره وال gourmette، وفي هذيك الحصيرة مزوقه بالطرز تاع الرباطي، وهكا القب مفيني بالبريوه كيف ما كاين تقول لكم ناديه ديما، القب راه بحال برا بحال الداخل، وهابطه من الفوق حتى لتحت. كنتمنى يكون كيبان لكم مزيان. والدريس في القميم حتى هما بريوه. وهذه البنات عندها واحد القفيطين بحال هكا فيه غير الدريس في ال col، نفس الدرس اللي في الجلابه درناه القفيطين في ال col، وهكا بلا كميم حتى هو غير simple. بغات السيدة بغات غير الكم يكون كيبان، غير ال col يكون كيبان فيها الدريس. بالصحة والراحة اختي لطيفة، هاجلي لي بيتك وجدات. هذه جلابه تاع الكاشمير فيها هاد الخدمة ديال ال quatre fils كيقولوا ليها المخ، عقيدات بلديين ونص جزائري، وهابطه بالدبانه كاملة، الخدمة ديالها هابطة بالدبانه. حيت ما يمكنش تكون هنا عامرة في الصدر ونجيو حتى لتحت ويكونوا غير طراسن ولا غير عقاد هابطين حتى لتحت. هانتوما شوفوا البنات كاملة بالدبانه، نتوما شوفوا الخدمة شحال زوينة تبارك الله ومتقونه. وهنا في الكمام كاين دولار صغير نص الجزائري والطرسان مفتل. وهنايا البنات دخلنا ليها الضرس ديال الراندا. شحال كيعجبني هاد خدمة المعلم وتكون داخل فيها الضرس تاع الراندا. شوفوا تبارك الله ما شاء الله كتبان رائعة، خدمة متقونه وزوينه، وحتى الشكل كيبان زوين. شوفوا الخدمة كي برا كيف الداخل، داكشي متقون. والقب حتى هو دوزنا ليه هاد الضريس. علاش البنات دوزنا هاد الضرس؟ حيت عندها القفطان ديالها من التحت، القفطان ديالها ها هو مازال عاد غنركبوا ليه هنايا نتا وذكر. هانتوما شوفوا البنات القفيطين simple مسدود من هنايا، وهنايا فيه الضريس بحال اللي كاين في القب. والكمام حتى هما فيهم هذاك الضريس مخدوم في اللون تاع الجلابه، باش مني تلبس الجلابه مع القفطان غيجي على هذا الشكل، غتجي رائعة. شوفوا البنات خدمة كتبان فنه زعما الصراحة. الله يعطي الصحة للمعلمين والله يعطي الصحة لمالين الراندا. جلابه طلعت فنه تبارك الله ما شاء الله، كتحمق. بالصحة والراحة حنان، جليلي بيتك وجدات وجات زوينة تبارك الله، تلبسيها بالصحة والسلامة. الناس واحد جليليبه ديال واحد العروسة مخدومة بالنص الجزائري والطرسانو مفتل والدبانه، كلها منبته بالزمرد، عين عقده حتى لتحت بالطرسان والمفتل والجزائري والدبانه، وحتى الكميمات حتى هما نفس الشكل، فيهم الدبانه ونص الجزائري، وهذيك الدبانه كلها دايزه منبته بالعقيق. بالصحة والراحة مولاتها. اخر جليلي دوزنا معاكم كيف ما كنا قلنا لكم ان شاء الله في الاول ديال شعبان حنا غادي نحبسوا الخدمة. دابا البنات الاول ديال شعبان ان شاء الله هو غدا، الله يدخل علينا بالصحة والسلامة وطولة العمر يا ربي لينا والمتتبعين. الله يحفظ لكم وليداتكم والله يصلحهم والله يوصلنا على رمضان يا ربي امين، لا فاقدين ولا مفقودين. بالنسبة للخدمة صافي راه حنا اليوم اخر نهار صافي حبسناها. اللي بغى شي حاجة ان شاء الله حتى من ورا رمضان، الا الخدمة ديال اليد، حيت تبارك الله عندنا المعلمين بزاف كما قلنا لكم حنا مختصين في الراندا والخدمة ديال اليد. راندا صافي حبسناها، اللي بغات شي حاجة ان شاء الله حتى من ورا رمضان. وبالنسبة لخدمة اليد كاينين المعلمين تبارك الله بزاف. انا غنبقى نشد دابا الخدمة تاع اليد حتى نقول لكم عاوتاني صافي راني غنشد داك الشيء اللي غيكفانا صافي، غنقول لكم صافي راني حبست الخدمة ديال اليد ان شاء الله. بالنسبة للبنات اللي كيسول على جليلبات طالعين ان شاء الله الفيديو الجاي غيكونوا فيه جليلبات ان شاء الله ديال البيع اللي قربنا ان شاء الله نوجدوهم، وباقا مازال الخدمة مدفوعة باقا ان شاء الله كتخدم. كنتمناو هادشي اللي كنديرو يكون كيعجبكم ونكونوا خفاف على قلوبكم كيف ما كتقول لكم ناديه، والله ييسر الجميع والله يسهل على الجميع يا ربي يا ربي امين. وبالصحه لكلياناتنا اللي كانوا كومونداو من عندنا جليبات ووصلوهم وعجبوهم فرحوا بيهم والحمد لله. اللي كتوصل لها جلابيتها كتقول لك الحمد لله راها بحال لا مفصلة عليا الحمد لله. هذيك هي الفرحة ديالنا. شي الفلوس والله ما عندنا فيهم غرض، الغرض ديالنا هو هاد الخدمة ديالنا حنا كنبغيوها، ما عندناش الغرض فيها اننا نوليو لاباس علينا ولا يوليو عندنا الفلوس. الغرض هو الخدمة ديالنا كنحبوها وبغينا هاد الشهر والاسم ديالنا ان شاء الله يولي معروف، ماشي غير في المغرب، غير في المغرب وخارج المغرب، والحمد لله راه بدا كيتشهر. حنا اللي مهم عندنا هي الخدمة ديالنا ان شاء الله يعرفها كل شيء ويولي كل شيء يلبسها. وعندي واحد الاعلان خاص، البنات اللي في الجديدة اللي بغات تخدم معايا ومع خديجة مرحبا بها، اللي بغات تخدم الراندا مرحبا بها، تواصل مع خديجة راها كتبقى النمرة ديالها في الواتساب، دخل عندها الواتساب. بغينا البنات تاع الراندا، البنات الملاقيه والبنات اللي كيخدموا الدرس. وعاود ثاني عندي واحد الاعلان خاص لشي بنت في جديدة اللي كانت كتخدم الابره الشرقية تواصل معايا. وكيف ما كان زعما اي وحده كتخدم شي حاجة، لا عقيق، راندا، خدمة ليد، ماشي مشكل، يدخل عندي الواتساب تواصل معايا، ولكن تكون في جديدة، راه حيت كيدخلوا عندنا البنات بزاف ماشي في جديدة. راه الخدمة صعيبة باش تصيفطها لشي وحده تخدمها وتصيفطها لك، حيت ما غتعرفيش الخدمة واش غتخدم مزيان ولا ما غتخدمش مزيان، وعاد تزيدي ال transport. على علم اننا راه ما كنزيدوش بزاف في الحوايج، راني كندخل وكنشوف الناس باش كيبيعوا l'article ديالهم. الله يسهل على كل واحد اللي كيبيع شي حاجة، الله يسهل عليه. حنا كنبغيو نزيدو غير شوية، حنا نربحو شوية والناس حتى هما يلبسوا، ما كنبغيوش نزيدو فوق الطاقة. واللي بغى يخدم مرحبا به، يجي يتواصل معنا. من ناحية الفلوس راه اللي خدمت معنا، اللي جابت لينا البياسه راه حنا كنخلصوها، وديك الساعة كنبقاو حنا من ال client. وباش زعما تواصل معايا شي بنت خارج جديدة وتقول لي دفعي لي الخدمة، انا كنعتذر بزاف، الله يسهل عليها، حيت راه خاصني نبقى نراقب الخدمة. خديجة كذلك حتى هي، حيت خاصنا ضروري البنات نشوفوا الخدمة كيفاش مخدومة. بصح بزاف تاع المرات كتجينا الخدمة وكنضطر انني نقطعها لان ما كتعجبنيش. انا من النوع اللي ما كيعجبوش، الا ما عجبتنيش الخدمة راه اكيد ما غتعجبش حتى الكليانه، واخا تكون البياسه كيف ما كانت كنخلص وكنقطعها. هذاك الشيء علاش ما نقدروش نعطيو الخدمة بحال هكايا على برا، زعما سين على خارج جديدة ولا هذا، لان انا كنبغي البنت كنقول لها خدمي شوية وجيبي لي نشوف، ماشي زعما كنقلل منها، ولكن لا انا هذاك هو طبعي، كنبغي نشوف الحاجة، كنبغيو نتبعوا الحاجة غادا مراحل باش الا خرجنا جلابه تكون كنعرفوها، تبارك الله راها مخدومة نيت على حقها وطريقها وراها مزيانه. اللي بغى يخدم كيف ما قلنا لكم مرحبا، تواصلوا معنا البنات اللي في جديدة، الراندا، الطرز، الابره الشرقية، اي حاجة متعلقه بالخياطه. راه حنا كنبقاو خدامين على طول العام، راه ماشي كنخدموا غير في مناسبات، راه اللي جات تخدم معنا راه غتبقى خدامه معنا على طول العام. الحمد لله راه المعلمين كلهم اللي خدامين معنا الحمد لله، عمرنا ما لقينا اشكال مع حتى شي واحد. كلشي اللي كيخدم كيجي كياخذ الاجرة ديالو ولهلا يحشمنا. ونتمنى ما نكونوش طولنا عليكم في هذا الفيديو. ان شاء الله الفيديو الجاي نحطوا لكم حويجات ديال البيع وداكشي اللي شدينا، غنبقاو فيما توجد شي حاجة غادي نبارطاجيوها معكم. كنشكركم بزاف على ال partage وعلى اللايكات، وشكرا بزاف، ونلقاوكم في فيديو اخر ان شاء الله.